ايتمنى خرج على الوداد بطريقة احترافية في البطولة الاحترافية، ما قداش الغرض في المحمدية شباب المحمدية، جا الفريق الوداد البيضاوي باش يكمل داكشي اللي ما داروش في المحمدية وبغى يرد الوداد بحال المحمدية. اخواني اخواتي، اليوم غادي نشوفوا غضب الجماهير ومنخرطي الوداد البيضاوي وتعليقاتهم على ايتمنى من بعد خسارة ديالهم في المباراة ديال يعقوب منصور ضد الوداد البيضاوي بهدفين مقابل هدف واحد. السلام عليكم متابعي قناة مغرب الازواق، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله باذن الله. كما شفتوا غندخلوا direct الموضوع ديال الحلقة ديال اليوم اللي هو غضب جماهير الوداديه على ايتمنى. نشوفوا اولا المنخرطين شنو داروا وشنو قالوا لايتمنى من بعد نهاية مباراة يعقوب منصور والوداد البيضاوي. وماشي غير المنخرطين كما شفتوا اخواني اخواتي اللي غادي يبداو هذا الغضب ديالهم، جماهير كاملة ساخطه. شوفوا فيديو اخر ديال بعض الجماهير في المدرجات. من حقهم اخواني اخواتي، من حقهم، لانه بمعنى الكلمة في وجهه نظر ديالي خرج على الوداد. شوفوا فيديو اخر، شوفوا فيديو اخر اخواني اخواتي كيفاش تصرفوا مع اللاعبين وهما خارجين من الملعب، ما زقلوا حتى شي واحد.